السلام عليكم. اول حاجة بغيتكم تشوفوا ليا القوام ديال ال glace، شوفوا ليا التعليكه، شوفوا ليا كيفاش القوام ديالو كريمي واخا جامد. glace روعه. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الوصفة ديالي ديال ال glace، غادي نوريكم المكونات باش كيخدموا الناس اللي كيبيعوا les glaces على برا او المحلات الكبار اللي هما اختصاصيين في les glaces، كيديروا واحد المكونات سرية غادي نشاركها معكم. ولكن من طبيعة الحال انا غادي نخدم معكم الخدمة ديال الدار، لانهم هما كيخدموا ب turbine à glace ولا sorbetière، المهم كيخدموا هما ب les machines. انا ما غنخدمش معكم ب les machines نهائيا، يعني غنخدموا الخدمة ديال الدار وغنشارك معكم الوصفة اللي كنصوبها انا شخصيا، واللي راه ما كاينش اللي ما كيسولني شنو كندير في ال glace ديالي، كيجي روعه.